بسم الله والابن الروح القدس الإله الواحد أمين. اليوم أحبائي الأحد الثالث من شهر طوبة، وعادة الحد دوت بيجي بعد على طول عيد الغطاس وعرس قانا الجليل. الكنيسة النهاردة عايزة تعلمنا لقب جميل من ألقاب السيد المسيح، وهو لقب العريس. النهاردة اللي حصل القصة كالآتي: يوحنا ابتدى يعمد ناس كتيرة، وبعد كده جه السيد المسيح اعتمد منه زي ما احتفلنا في عيد الغطاس، وبعد كده ابتدى المسيح يكون له تلاميذ وأتباع ابتدوا هم كمان يعمدوا، فابتدى تلاميذ يوحنا المعمدان يغيروا ويقولوا ازاي دول كمان بيعمدوا، وراح ليوحنا. هم كانوا فاكرين ان يوحنا ده هو المسيا، كانوا فاكرين ان مفيش حد في الدنيا كلها احسن من يوحنا او اعظم من يوحنا، ما كانوش يعرفوا ان المسيح اصلا موجود. وراحوا يتكلموا مع يوحنا، فيوحنا قال لهم: انا قلت ليكم لست انا المسيح، بل ارسلت امام ذاك، من له العروس فهو العريس، واما صديق العريس الذي يقف ويسمعه فيفرح فرحا بصوت العريس، اذا فرحي هذا قد كمل. ايه حكايه العريس وصديق العريس دوت؟ كان زمان على حسب العادات اليهوديه لما حد يجي يتجوز يبقى فيه صديق للعريس وصديق للعروسه، وهم دول اللي بيعملوا الاتفاقات مع بعض، ترتيبات الفرح اللي انتوا عارفينها ديت. وكان من اهم حاجه في صديق العروسه او المسؤول عن العروسه ان هو يشهد بانها انسانه نقيه السيره وبكر، ولو حصل عكس كده ما يرجعوش للعروسه ولا اهل العروسه، يرجعوا للي ضامن. فعشان كده نلاقي بولس الرسول لما كرز في البلاد الكتيره كان بيكرز وكأنه هو ضامن كل نفس بشرية، يقول لهم: خطبتكم لرجل واحد لأقدم عذراء عفيفة للمسيح. خطبتكم كلكم لرجل واحد لأقدم عذراء عفيفة للمسيح. علشان كده بولس الرسول كان دايما يهتم ان هذه العروس او هذه النفس البشرية تكون نقية. يقول لهم مرة كده: هو من فضلكم لا تشاكلوا أهل هذا الدهر، مش عايزكم تبقوا زي الناس اللي في العالم. ويدينا تعاليم كتيرة خالص، يقول لنا: بصوا عايز أقول لكم حاجة، إحنا دلوقتي بقى ده فكر المسيح، وإيه تاني، وأعضائنا بقت أعضاء المسيح، وحياتنا كلها بقت هي المسيح. أخذ أعضاء المسيح وأجعلها أعضاء زانية؟ وعادي يتكلم بولس الرسول كتير ويقول لنا: بصوا عايز الروح فيكم يبقى مشتعل، لا تطفئوا الروح. عشان كده هو هذا المفهوم كان موجود من زمان قوي. فاكرين ابراهيم اب الاباء لما حب يجوز ابنه اسحاق، يقول له كده: هو لا، انا مش عايزك تتجوز من الناس الوثنيين دول، انا عايزك تتجوز من اهلك ومن عشيرتك. ويجيب الشخصية الجميلة المتميزة اللي اسمه أليعازر الدمشقي. القصة دي موجودة في تكوين 24. هذا الرجل البار أليعازر ائتمن إبراهيم، قال له: أنا عايزك أنت تروح تخطب وتجيب عروسة من أهلي ومن عشيرتي تتجوز ابني إسحاق. أنتوا عارفين المسافة بين أرض كنعان أو المنطقة اللي كان عايش فيها إبراهيم في شكيم لغاية حران قد إيه؟ 965 كيلو. يعني الراجل هيمشي على رجليه، ما فيش طيارة طبعا، كانت المطارات قافلة أياميها. تخيلوا الراجل هيمشي 905 يعني 1000 كيلو تقريبا عشان يروح يجيب عروسة من آخر الدنيا لابنه. وفعلا والراجل بار يصلي طول السكة، وربنا أرشده يجيب مين؟ رفقة. مر السنين ويجي ابنه يعقوب لما يحب يروح يتجوز منين؟ برضه من هناك من عند لابان، ويتجوز راحيل ولايقة. نفس الفكر. طب أخوه بقى، أخو يعقوب اللي اسمه عيسو، عمل إيه؟ اتجوز من بنات الحثيين. يقول لك اللي كانوا مرارة قلب
لمين؟ لأبويه، لأنه اتجوز جوازات مش مظبوطة. يجي ربنا كده يقول لموسى: بص يا موسى، من فضلك أنا مش عايزك تختلطوا بالناس دول، مش عايز جوازات ملخبطة تبعد الناس عن ربنا. حتى موسى نفسه لما اتجوز واحدة مش من الشعب اللي هي الكوشية، كانت مؤمنة وكانت كويسة. يعني هي الفكرة مش فكرة ان احنا بننبذ الاخرين ما نتجوزش من بره، لا، الفكرة كلها ان حتى لو عايز تتجوز من بره، تتجوز واحدة على نفس ايمانك وتبقى ماشية معاك في نفس السكة ونفس الطريق، ترفعك انت وعيالك لربنا. هذا المفهوم كان موجود زمان عندهم في الشعب في اليهودية على مدى التاريخ. لما جه سليمان الملك، كان ملك وطلب الحكمة وربنا اداله الحكمة، كان أحكم إنسان في العالم. بس ربنا كده قبل ما سليمان يتملك الحكم قال له: خد بالك يا سليمان، خدوا بالكم يا شعب، في كده شوية وصايا عايز أعلمها لكم. أنا مش عايزك تكتر الحصنة بتاعتك. يعني إيه؟ قال له: ما تنشغلش بالغنى الزايد، بس الأحلى من كده قال له: أنا مش عايزك تتجوز من نساء غريبات يا سليمان. بس مع الزمن اتجوز من كل حتة في العالم. يقول لك: وأملنا قلبه للعبادات الوثنية. وطبعا على أثر ذلك انقسمت المملكة، وابتدى ربنا يقول لهم: أنا مش عايز كده. طب بصوا، تعالوا هفهمكم القصة من الأول. جه ربنا كده في يوم نادى إبراهيم، قال له: يا إبراهيم، قال له: بص يا إبراهيم، أنا هعمل معاك عهد، نبقى كده أصحاب، تبقى أنت كده شعبي وأنا أحبك وأنت تحبني ونمشي مع بعض. طب وإيه المكافأة يا ربي؟ قال لي: أنا هجعلك بركة، هخليك اللي أنت تباركه أنا هقبل بركته. طب يلا نعمل عهد يا إبراهيم. قال له: ماشي، نعمل عهد يا إبراهيم يا ربنا. فراح جه كده عملوا عهد بالنار. الكلام ده موجود في تكوين 15. جه كده قال له: تجيب ذبايح وتقطعها نصين، ترص نص كده ونص كده، وانا هجتاز بالنار، تنور نار شديد هياكل كل الذبائح دي كلها. يبقى انا كده قطعت معاك عهد من النار ان انت تبقى ايه؟ تبقى تبعي وانا ابقى تبعك. بس بص يا ابراهيم، عايز علامه كده مميزه تفصلك عن الناس التانيه. ايه يا رب العلامه المميزه؟ علامه الختان. طب يعني ايه حته الختانه دي؟ فرقت ايه؟ قال له: لا، انا عايز علامه كده عشان دايما يبقى الواحد فاكر ان هو تبع ربنا. نيجي هنا في العهد الجديد، قال لك احنا كمان عايزين يبقى في علامه عهد بيننا وبين ربنا. ايه علامه العهد؟ المعموديه. من يوم ما بتتعمد دخلنا في عهد مع ربنا ان احنا نختلف عن اهل العالم ونبقاش زي اهل العالم. وجي ربنا كده في الاخر خالص يقول لك: بصوا، أنا هعمل معاكم عهد جميل جدا أيها الشعب تلاميذي. آخر حاجة عملها رب المجد قبل الصلب والقيامة، راح مؤسس سر الإفخارستية. قال لهم: بصوا، أنا هديكوا دمي تشربوه وهديكوا جسدي تاكلوه، خذوا كلوا هذا هو دمي، خذوا اشربوا هو هذا هو كلوا هذا جسدي. عمركم شفتوا عريس يدي عروسته جسده ودمه كده؟ هو ده مسيحنا. عشان كده ربنا زعل جدا من الشعب لما ابتدى يبقى فيه علاقات خاطئة. وكان ربنا يلاقي كده لما الشعب يعبد أصنام ويسيب ربنا، يسموا ديت ايه؟ يسموها زنا. ليه زنا؟ أصل دي خيانة، انتوا كده بتخونوني يا شعب. ابتدى الشعب لما ابتدى يضعف علاقتهم بقت كتيرة جدا مع الأصنام، لدرجة إن أخاب راح يتجوز إيزابيل اللي هي بنت أكبر راس في العبادات الوثنية، البعل، ويدخلوا العبادات الوثنية للمملكة. عارفين عملوا إيه؟ يقول لك: أنتوا بقيتوا تحطوا عند كل شجرة إله، زنيتوا وراء كل شجرة، زنيتوا فوق كل أكمة وكل تل، كل حتة عالية كده يعملوا عليها تماثيل والناس تسجد لها. أي شجرة عاملة ضليلة يعملوا لها، يروحوا يسجدوا تحتيها. فعشان كده اتحركت السماء كلها. ابتدى ربنا يبعت أنبياء كتير في الفترة دي تحذيرات.
وبعدين ربنا كده قال له بص، جاب كده نبي اسمه هوشع، قال له بص يا هوشع، انا عايزك تحس بالمرارة اللي انا حاسسها. احيانا احنا لما نكلم بعض، نعزي بعض في موضوع، غير لما بيبقى واحد حاسس مشاعر اللي قدامه بتبقى الكلام اصدق شوية. قال له انا عايزك تحس بالمرارة اللي انا فيها. قال له حاضر يا رب، اعمل ايه؟ اروح اكرز وابشر؟ قال له لا، ما انا بعت لهم انبياء كتير ما فيش فايدة. طب امال اعمل ايه يا ربي؟ قال له انا عايزك انت تحس باللي انا حاسه. بص يا هوشع، انا عايزك تروح تجيب اوحش ست في المدينة سمعتها رديئة جدا جدا، امرأة زانية، وتروح تتجوزها. يا خرابي، طب راح اقول للناس ايه؟ طب اوعظ ازاي؟ طب اقول للناس ايه وانا مفضوح كده؟ قال له معلش، انا عايزك تحس بالمرارة اللي انا حاسسها. ويخرج هوشع ويكرز ويبشر ويجيب الست ديت ويخليها تبقى كويسة وتحمل اسمه، وترجع تاني تغلط وترجع تالت. وقف هوشع يعيط لربنا يقول له يا رب انا مش قادر. قال له شفت المرار اللي انا عايش فيه؟ الناس بتعمل كده يا هوشع. الناس النهارده بتبيعني لأتفه الاسباب. الناس النهارده ممكن يسيبوا المسيح عشان حاجات بسيطة جدا. هو ده اللي كان بيحصل زمان. عشان كده ربنا في هوشع يقول لك اخطبك لنفسي الى الابد. اصل احنا دلوقتي يا جماعة من يوم ما بنخش المعمودية احنا دلوقتي في حالة خطوبة مع ربنا. بتكتمل هذه الخطوبة في الأبدية، يبقى يوم فرح جواز. هو ده اللي قاله لنا في سفر الرؤيا اصحاح 19، اسمه عرس عشاء الخروف. يستقبلنا ربنا كده بحفلة كبيرة جدا، كل السمائيين يستقبلونا وهم فرحانين للنفس العذراوية. الست العذراء أمنا الحبيبتنا اللي عيد ميلادها النهاردة، عملت ايه؟ بعد القيامة والصعود وكده قالت انا عايز اعمل حاجة حلوة خالص. انا عايز الم حواليا الناس اللي عايزة تكرس حياتها لربنا. وعمل كده بيت جميل اسمه بنات صهيون. وقعدوا بنات صهيون دول في عبادة كاملة يعبدوا ربنا ويكرسوا حياتهم. تمر الأيام وتيجي كده من 10 أيام ولا 9 أيام، السبت مش ده اللي قبله، كنا بنحتفل بعيد شهادة القديسة مين؟ دميانة. تيجي القديسة دميانة وهي في سن صغير تقول لك أنا عايزة أكرس حياتي كلها للمسيح. وتيجي كده تجتمع معها 40 عذارة، ويجي كده الحياة في كفة والموت في كفة. تنكري المسيح ولا لأ؟ تقول لهم لأ، مش هنكر المسيح، هختار الموت. وتموت شهيدة هي وال40 عذارة اللي معاها، عشان اختارت الحياة الأبدية. الناس ديت حطوا عينيهم على الأبدية. عشان كده النهاردة بنحتفل بعيد مين؟ القديسة مين تاني غير العذراء؟ قديسة إيلاريا بنت الملك زينون. بنت ملك وبنت جميلة ومشهورة جدا، وكان أيامها الملك زينون ده يعني يعتبر ملك العالم كله وقتها. تقول له لا، أنا لا عايزة أموال الدنيا ولا عايزة كل دوت، أمال عايزة إيه يا إيلاريا؟ قالت أنا عايزة المسيح، عايزة أرتبط بالمسيح. طب عايز أسأل سؤال، هم الناس اللي بيتجوزوا دول ناس وحشة أشرار يعني ولا إيه؟ أنا مش بتكلم على الجواز أو مش بالجواز، أنا بتكلم على النفس العذراوية، النفس النقية مع ربنا، بغض النظر متجوز ولا مش متجوز. ما ممكن واحد ما يبقاش متجوز وعايش جوه الدير بس أفكاره مش مظبوطة، والعكس في ناس كتير متجوزك. فعايز أقول إحنا بنتكلم عن النفس العذراوية اللي ما تدخلش حاجة تانية مع مين؟ مع ربنا. وبكرة على فكرة عيد نياحة الأنبا أنطونيوس، راجل غني عنده 300 فدان من أجود الأراضي في قمن العروس ناحية الواسطة في بني سويف. يقول لك لا أنا هبيع كل حاجة. وتيجي أخته تغير منه، يقول لها خدي نصيبك يا أختي. تقول له لا، أنت هتروح تربح المسيح ولا لا؟ وزع نصيبنا كمان، أنا هعيش في بيت عذار أنا كمان، وتمشي. قديس باسيليوس الكبير
واضع القداس البسيل اللي احنا بنصليه. كانت عيلة جميلة قوي كلها، جدته الكبيرة قديسة مكرينة، ومامته قديسة أماليا، وأختهم الكبيرة اللي ربتهم كان اسمها قديسة مكرينة، وهو نفسه قديس باسيليوس الأخ الولد الكبير، وأخوه الوسطاني كان اسمه أغريغوريوس أسقف نيسوس، وأخوه الصغير خالص كان اسمه بطرس أسقف سبسطية. عيلة جمال قوي. كان القديس باسيليوس دوت الكبير بيمثل قيمة جبارة بالنسبة لأخوه غريغوريوس أسقف نيسوس. فجأة القديس باسيليوس عيه ومات صغير، كان في الخمسينات. القديس غريغوريوس تألم جدا وحزن قوي، وطلع حزنه دوت. كويس ان هو حزن قوي، طلع لنا حزنه ده، هو اللي كتب لنا القصة بتاعت حياة القديس باسيليوس وأقواله وتعليمه وقوانين اللي عملها كلها. مرت الأيام وجت أختهم الكبيرة القديسة مكرينة على فراش المرض. غريغوريوس ما استحملش بقى، بكى، لمحته بابتسامة جميلة، قالت له مالك انت زعلان ليه يا غريغوريوس؟ قال لها باسيليوس مشي وانت هتحصليه وانا. قالت له تعالى. هي كان بمثابة، هي اخته الكبيرة بس كانت تعتبر الام الروحية بتاعتهم كلهم. قالت له بص يا حبيبي، ابتدت تكلمه في مقالة رائعة كتبها لنا غريغوريوس أسقف نيسوس عن الموت والحياة. الموت اللي اتكلم عنه باسيليوس قديس بولس الرسول في فيليبي، اللي الحياة هي المسيح والموت هو ربح. واتكلم وقال لك حسبت كل الأشياء نفاية كي أربح المسيح، حسبت كل حاجة خسارة، مش مهم. مع إن بولس ده كان فيلسوف عظيم، كان المفروض يبقى هو أعظم فيلسوف في العالم بعد غمالائيل، لكن يقول لك لا مش مشكلة. نرجع تاني لآباء كبادوكيا العظام. عارفين طبعا القديس غريغوريوس السيولوغوس اللي هو واضع القداس الغريغوري اللي احنا بنصلي بيه. احنا بنصلي القداس الباسيلي والغريغوري، فاللي كنا بنحكي قصتهم الأول بتاع الباسيل ده الغريغوري، قديس غريغوريوس الايه السيولوغوس أو اللاهوتي. مامته كانت ست جبارة. عارفين يعني ست جبارة؟ كان جوزها أسقف اللي هو الأنبا غريغوريوس النزيانزي، وكان ده راجل يعني من الفطاحل، يعني كان حاجة كبيرة قوي غريغوريوس النزيانزي ده. وابنها كمان أسقف، يعني في ايه أكتر من كده، ومش أسقف عادي، ده غريغوريوس اللاهوتي. فجأة كان عنده أخ اسمه قيصريوس. قيصريوس ده كان دكتور وكان مشهور قوي، لدرجة ان الامبراطور اللي كان موجود في الوقت دوت اسمه يوليانوس قال له بص يا قيصروس، انا عايزك تبقى انت الطبيب الخاص بتاعي، انا لا اأتمن اي طبيب في الدنيا غيرك انت. وراح قيصريوس عاش في القصر مدة كبيرة، لكن لقى الدنيا ملخبطة في القصر، عبادات مش كويسة واخلاق مش كويسة، فساب الدنيا ومشي. وبعد فترة بسيطة تعب ومات وهو صغير، كان في الثلاثينات من عمره. أخوه طبعا المشاعر خانته وزعل وابتدى يبكي، وجه ساعة الجنازة قاعد تحت مستني مامته تنزل من فوق عشان يمشوا، بس هو بيفكر يا ترى ماما اللي طول عمرها عمالة توعظنا هتعمل ايه النهاردة في هذا الموقف. فجأة لقى الأم نازلة لابسه فستان فراحي جميل قوي، شيك قوي، ملون ومورد. فالواد كده هو اتقال لك ايه، هي الست اتجننت ولا ايه؟ جري بسرعه، ماما انت ايه اللي لابساه ده؟ قالت له حبيبي انت فاكر ان احنا رايحين ندفن ميت؟ ده احنا رايحين نزف نفس نقيه لعريسها السماوي، ده احنا في فرح، ده السما كلها فرحانه، احنا هنبكي؟ مفاهيم جميلة الناس فهمتها وعاشتها لما سلمت النفس العذراوية بتاعتها للمسيح. عشان كده المسيح نفسه لما حب يوصف لنا ملكوت السماوات وصفه لنا في متى 25 في مثل العذارى الحكيمات والجاهلات، يقول لك ايه، وابتدى يتكلم عن العريس السماوي. يقول لك لما جاء العريس وجدهم كلهم ايه، كانوا نيام، ولقى ان في عذارى مستعدات حكيمات،
وعرائس غير مستعدات يسميهم جاهلات. ومرة تانية يكلموه يقولوا له هم ليه تلاميذك ما بيصوموش؟ يقول لهم بصوا ادام العريس معاهم يبقى مش هيصوموا، لما العريس يمشي يبقوا يصوموا. برضو نفس المفاهيم كلها عايز يثبت في قلب كل واحد فينا ان هو العريس بتاع كل نفس بتاعتنا. ولما جه يتكلم مرة تانية برضو عن الملكوت، اتكلم عن مثل الابنين اللي كان عنده عرس والملك دعا الناس عشان يحضروا عرس ابنه. حاجات كتيرة جدا تتكلم عن العرس. عشان كده ربنا لما جه يستعلن خدمته ويبتدي خدمته نستغرب قوي ابتداها منين؟ منين؟ برافو عليكم، من عرس قنا الجليل. تخيلوا أول ما بتبتدي أول يوم في الخدمة يبتديها من عرس قنا الجليل، يبتديها بفرح. كان فرح القديس سمعان القانوي، راحوا حضروا الفرح، وبعد اللي حصل سمعان القانوي قال له لا ده أنا لازم أبقى من تلاميذك، ومشي وراه. فكل دي مفاهيم جميلة جدا جدا جدا. فالنهاردة افتكر كده العبارة الجميلة اللي ربنا قالها للناس على لسان أرميا النبي. يقول لهم ايه؟ بصوا بقى الآية الجميلة ديت: قد ذكرت لك غيرة سباقي. وانتي صغننة يا أم يهودية فكر الغيرة بتاعتك وحبك ليا. قد ذكرت لك غيرة سباقي، محبة خطبتك، مجيئك ورايا في البرية. بيشبه الأمة بالعروس المخطوبة للعريس السماوي. فاكرين في فترة الخطوبة لما جيت دعيتكم وقلت لكم اطلعوا من أرض مصر ومجيئك ورايا في البرية، ومشيتوا ورايا في البرية 40 سنة. أنا مش ناسلكم ديت. ربنا قال للشعب الأمة اليهودية كده: أنا مش ناسي محبة خطبتك وغيرة سباقي ومجيئك ورايا في البرية. ولكن الشعب لما ابتدى ينحرف ابتدت السماء كلها تتحرك، وربنا يبعت أنبياء كتيرة جدا جدا ويقول لهم ابعدوا عن الأمم وابعدوا عن الشعوب الكتيرة. ويجي كده هوت لما جم رجعوا من السبي، جينا حامية يبني، لقى الدنيا ملخبطة. الشعب الصبح يروح الهيكل وبعد الظهر يعبدوا الأوثان. طب أعمل إيه يا ربي؟ قال له بص يا نحامية، أنت ماشي الناس دي كلها، كل واحد يمشي مراته اللي هي، أو كل واحدة يمشي جوزها اللي هم عاملين له مشاكل وعاملين له عبادات وثنية في بيوتهم دول. إحنا عايزين ننزع الأصنام اللي جوانا ونكسر كل حاجة بتقف في طريق علاقتي مع ربنا، عشان تبقى نفس كده هوت عذراوية، نفس نقية. آخر حاجة أقولها لكم: في بعض الرهبانيات الكاثوليكية تبص تلاقي الراهب أو الأسقف أو البطرك لابس خاتم في إيديه. هم بيتعايقوا بالخواتم ديت ولا إيه؟ حتى البابا فرانسيس تلاقيه لابس خاتم في إيديه. هم الناس دي بتتعايق. يقول لك لا، أتاري دي درجة يوصل فيها إن هو خلاص بقى يعني دخل في زيجة أو في نسب مع ربنا. تخيلوا كده هو دخل في نسب أو زيجة، كل ما يبص في إيديه يلاقي الخاتم كده الزواج، يفتكر إن هو متجوز العريس السماوي مش متجوز العالم. من أسبوعين كنا بنتكلم عن دخول المسيح أرض مصر، فاكرين؟ وإيه اللي حصل في أرض مصر لما السيد المسيح دخل؟ كل بلد كان يخشها الأصنام تعمل إيه؟ تقع، صح؟ فإحنا برضو عندنا أصنام كتير جوه قلبنا ولا ما عندناش؟ ده إحنا عندنا أصنام كتيرة جدا قاعدة جوه هنا، في عادات كتيرة وتقاليد كتيرة وأحداث كتيرة وحاجات كتير وحشة قوي. فإحنا يوميها قلنا كده هوت: يا رب زي ما دخلت أرض مصر وكسرت كل الأوثان، تعالى ادخل قلوبنا لتطهرها وتنقينا من كل الأوثان. بركة عريسنا السماوي تكون معنا، ولإلهنا كل مجد وكرامة من الآن والأبد، آمين.